إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إن شاء الله معنا في فيديو جديد من الفيديوهات ديال بريكو فلوج. فهاد الفيديو هذا إن شاء الله غادي يكون مغاير للفيديوهات اللي فاتوا، وإن شاء الله عندنا التتمة ديال الفيديوهات اللي فاتوا، ولكن في هاد الظرفية اللي كنعيشوا ديال الحرب ديال الكلامية والإعلامية مع البوليزاريو ومع الجارة الشرقية الجزائر. فغادي نمشيو مع هاد الرياح العاتية الشرقية اللي مجا من عند الجزائر. فكيف كيقولوا شهد شاهد من أهله. فنخليكم مع هاد الفيديو اللي فيه بزاف ما يتقال، لأن شبهوا العسكر ديالهم، لأن تما محلل سياسي وكاين كاتب صحفي، فشبهوا العسكر أي الحكام ما حتى نقولها حتى الاخر ونشوفوا شنو كاين. نخليكم تركزوا مزيان في الفيديو وغادي نعودوا ان شاء الله مور الفيديو، تتمة الفيديو ان شاء الله وفرجة ممتعة. الان في اسمه حرب ضد الكورونا، حرب على الحدود، حرب مع الحراك ومع الفساد الموجود في البلاد. يعني تتطلب من اي مسؤول في الرئاسه بحجم الرئيس انه يخدم 18 ساعه على الاقل في النهار. هل الرئيس بعد ما قضى شهرين في السبيطار ينجم يجي للجزائر ويخدم 18 ساعه؟ هاو السؤال اللي يتطرح على مسؤول الاعلام اذا كان قادر يجاوب عليه حقيقه. ولكن استاذ سعد، هو قال مجرد حمله مسعوره تستهدف امن البلد واستقرارها ولن تؤثر اطلاقا في الراي العام، والرئيس سيعود هكذا قال. تكلم قال انه ما فيش ارتباك ولا شيء، هكذا قال هو. ده كان كلامه قذر الى ابعد الحدود عندما قال كان النباح على قدر النباح على قدر الالم. الحقيقه ما همش الناس اللي ناحوا على الرأي على مرض الرئيس هم اللي يتألموا منه، بالعكس النباح كان من طرف السلطه، هذه السلطه التعيسه. لما سمعت بيان اتحاد البرلمان الاوروبي. ايوه، كان الصراخ تاعهم، قصدك اللائحه. ايوه، دل على واش قالوا الوزير. الصراخ تاع السلطه والصراخ تاع الاحزاب السائره في طريق السلطه والجمعيات والشخصيات وما ذلك، وكلهم اضطروا ينبحوا. كان فعلا ينطبق عليهم واش قال الوزير، ان النباح كان على مستوى الالم وليس الناس. ثم اذا كان يتهموا يعني من غرائب الامور في هذا الحكم والرداءة تاع الحكم هذا، سواء اللي راهم يمارسوا ولا يقولوا باللي الناشطين في اوروبا هم اللي حملوا الاتحاد الاوروبي على البرلمان الاوروبي على اتخاذ مثل هذا القرار. يا حيوانات، اذا كان هذو كمشه من الناس، نصهم راح حراك ونصهم مطارد، يديروا لك بهذا المشكل ويقنعوا برلمان تاع ثاني قوه في العالم ولا ثالث قوه في العالم من حيث الاقتصاد والماليه والوسمو، يقنعوها بمثل هذه المواقف. وين هي الدبلوماسيه تاعكم؟ وين هي السلطه تاعكم؟ وين هو اتفاق الشراكه تاعكم معاه؟ هي ادانه لكم على انهم مجموعه كمشه تاع حراقه يديروا لكم هذا الكارثه. اللي ما يعرفوش واللي ما حبوش يقولوه للمواطنين ان وجود رئيس 6 سنه كامله في المستشفى والبلاد مجمده برئيس الحكومه يدير قرار يجمد اي تعيينات واي اقالات، لان اللي وقع المراسيم برئاسه الجمهوريه غير موجود. هاي الحقيقه، ما حبوش يقولوا باللي رانا جمدنا لان الرئيس ماهوش موجود، لان تعيين في الوظائف تاع الدوله كلها بيد الرئيس بمرسوم، حتى رئيس البلديه، حتى وزير البلديه هو اللي يعينه. وبالتالي جمد رئيس، ما كانش قدام رئيس الحكومه الوزير الاول الا هذا التصرف انه يجمد التعيينات لحفظ غذاء الوجه. يعني هذه الحقيقه، البلاد مجمده بسبب هذا المرض. لما يمرض الرئيس تدخل البلاد بالكومه. هذه هي لا مسؤوليه تاع هؤلاء الذين يحكمون في البلاد الان. اما
ما سمعناه من شرطي حتى النعمه يعني يستحي حتى الانسان انه يذكر اسم هذا السيد على لسانه، لانه يذكرني بالصوره التعيسه تاع ولد عباس عندما كان يتحدث على مرض نفس الصوره التعيسه، نفس الصوره بل اسوأ منها بهذه الطريقه التعيسه اللي يتكلم على مرض الرئيس. نحن لسنا لا يفرحنا مرض اي كان، فما بالك برئاسه الجمهوريه، ولكن لا يمكن ان نقبل بان تتم عمليه مرض البلاد، دخل البلاد للكومه لان الرئيس دخل للكومه. لا ابدا، الرئيس شيء طيب استاذ سعد، اخر، الرئيس فوق كل الناس. نعم خليك معنا استاذ سعد، خليك معنا استاذ سعد رجاء، ولو انه انا اقدر شعورك، لكن لا يمكن ان نسمي هؤلاء ونصفهم بالحيوانات، هم بشر، ولكن اعرف واقدر شعورك انه انت غاضب جدا من هذه الممارسات الصادره من سلطه ما بعد 12 ديسمبر. تكرم بالبقاء معنا، ساعود اليك استاذ سعد. استاذ محمد العربي، الا ترى بانه عمار بن حمار ايضا يشير كانه يرد على الذين يريدون تفعيل الماده 102 من الدستور، كانه يقول لكم لا تتسرعوا، السيد تبون سيعود، لا داعي للذهاب لتفعيل هذه الماده 102 لي. بدأ بعض الدستوريون يعني فقهاء الدستور في الجزائر يقول إن لم تكن اليوم فمتى؟ الرجل غائب طول هذه المدة، لا بد أن يتحرك المجلس الدستوري. المادة 102 هذه تعني جماعة تحسين شروط العبودية في أفضل الحالات، تعني هناك انسداد كامل داخل النظام، والمادة 102 هو اللي تعنيه، يعني ربما تحلوا بعض المشاكل نتاعو، لأن تبون منتهي صحيا ولا يستطيع أن يحكم، وحتى إذا جابوه راح يجيبوه باش يوقع الدستور، ثم يحاولوا ربما يدير عملية تأكيد كونفيرماسيون للتسعيني صالح بوجيه، باش بالك يخلفوا في 90 يوم. إذا المادة 102 ما هو طبقها القايد صالح بخداع كبير، ويومها قال المادة 187 والمادة 7 والثامنة، لكن بمجرد ما بدأ في التسيير السابعة والثامنة ومشى في المادة 102، وفي 4 جويلية انتهت صلاحية المادة 102، لأن الشعب قال لا انتخابات مع الإصابات، وأسقط الانتخابات الرئاسية لمرة ثانية، وهي أول مرة في تاريخ الجزائر الشعب الجزائري يسقط انتخابات مزورة في أبريل ثم في جويلية. ولكن مع ذلك طبقوا المادة 102 وراحوا جابوا تبون، وهاو جابوا تبون هاهم ونوصلوا مرة أخرى. يعني أي عاقل ولا عنده ربع قلب، وانت راك احتجيت على أخونا سعد بوعقبة كي يوصف بالحيوانات، صراحة وبعض الحيوانات أشرف، لأن كثير من الحيوانات لا تظلم الناس، ما تظلمهاش، وكان ما تمسكش ما تمسهاش. يعني هؤلاء يظلمون الشعب ظلم عظيم، ويظلمون الوطن ويظلمون البلد ويظلمون الاقتصاد ويظلمون السياسة ويظلمون المجتمع، والناس تموت. كاين ناس تموت من الفقر، ناس تموت من الجوع، ناس تموت من القهر، ناس تغرق في البحر. هؤلاء متسببين في مآساة وفي يأس وفي هلاك، إما يأس وإما هلاك وإما مأساة للملايين. هؤلاء يتحملوا مسؤولية كبيرة، وأي حديث عن المادة 102 الآن هو مرة أخرى استغفال وهروب إلى الأمام. هذه الجماعة لا تملك وليس لها، يعني تبون راحوا خير وجابوا وانت راك ذكرتنا قال لك الفرسان الخمسة، وش من الفرسان الخمسة؟ كل واحد يجر حوله كوارث كبرى بما فيهم تبون اللي كانوا طردوه في أوت 2017. لما لقاو داخل النظام جابوا تبون، ها هو وضع تبون. وانت ذكرت قبيل شويه قلت بانه يقول بان الجزائريين يحترموه على بالحيمه لما قال ان هناك تفاهم. قال نعم، يعني هناك بالنسبه اليهم يحبوا رئيسهم. فاش يحبوه؟ لانه يكذب علنا لما قال بان الفلاحه تجيب لنا 25 مليار دولار، فكانت كذبه كبرى. ام لما قال ان الجزائر لها افضل تنظيم منظومه صحيه في افريقيا، على ماذا؟ وكذيب اخرى لما قال ان المليون سيصل لكل الناس، لما قال ان الانترنت في نهايه السنه سترتفع على اقل شيء الى 10 ميجا، ولما قال وقائمه طويله من الاقوال اللي تبينت كلها انها اكاذيب. اذا لما جابوا
جابوا تبون اللي هم عاودوا حصلوا فيه وغرقوا كما غرقوا من قبل مع بوتفليقه. نصيحتي اذا ما زال فيهم واحد عاقل او بعض العقلاء او بقيه عقل لديهم ان ما يعاودوش يكرروا المكرر ويجربوا المجرب، لان الشعب هذه المره النقله نتاعو اكبر حتى من 22 فبراير، والعالم اعطاهم فرصه لمده سنتين، وهاي بدات الصحافه العالميه تقول بلي هذا النظام راه داير البلاد للواد. طيب دكتور عبد العالي، اعودك من جديد، ماذا عما وصف بانها تسريبات تتحدث عن انها المؤسسه الفاعله في الجزائر؟ إخواني أخواتي، من بعد ما شفنا هذا الفيديو، فأول حاجة بدأ بها المقدم ديال البرنامج كيقول لهم على أن هذه الحملة هذه اللي كاينة ضد البلاد، وفحال لي أن الناس كيظلموا البلاد. ولكن كيف شفتوا كيف هاجم هذاك الصحفي سعيد بوعقبة، كيف هاجم العسكر وقال لهم أن عندهم مشاكل الإقناع، كأنهم ما عندهمش مشاكل في الإنسانية، ما عندهمش مشاكل في البلاد. وقال لهم أنهم كأنهم ليس لهم سياسة، ما كيعرفوش يسيسوا مع البلدان، ما كيعرفوش يسيسوا في بلادهم، ولهم مشاكل الرئيسية بحال غياب الرئيس. ووصفوا أن البلاد أنها كومة، البلاد اللي بلا رئيس أنها كومة. وهضروا كذلك على التبون مادام ما كاينش، والخلافة ديالو اللي ممكن أنهم يفعلوا ذاك القانون 102 وغادي يبدلوه بصالح بوجين اللي عنده 90 عام فما فوق. يعني ما كاينه لا دولة ولا رئاسة ولا حتى شي حاجة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. فكيف كنشوفوا أخوتي أن هما نفسهم كيشهدوا في راسهم، وهما بنفسهم يقولوا في راسهم هادشي اللي لا إله إلا الله. وكملوها في الأخير أن تكلموا على الظلم اللي وقع في البلاد، ووصفوا حتى أنهم وصفوهم هاد الجنرالات بالحيوانات. وجاء المحلل السياسي أنه قال لهم الحيوانات أشرف، كاين بعض الحيوانات أشرف من هاد الناس هادو، لأن الحيوانات ما كتظلمش، إلا تهليتي فيها راه غادي تهلا فيك حتى هي. وزادوا تكلموا على الكذوب ديالهم، لأن كيكذبوا على الشعب. الرئيس كيكون غير بحال الدمية في يدهم، وكيكذبوا على الشعب، كيقولوا لهم بأن غادي الفلاحة غنخدموا فيها وغادي تجيب 25 مليار دولار. المنظومة الصحية غتكون عندنا أفضل منظومة صحية في إفريقيا كاملة. الانترنت غادي يكون عندنا معمم ب10 ميجا فما فوق. يعني لا إله إلا الله محمد رسول الله. وكيف كيقولوا هما، احنا ما عايشينش معاهم وما شفناهمش، ولكن كيف كيقولوا هما أن هاد الشيء غير كذوب، ما كاين منه والو. فاخوتي إلا كنا سمعنا هاد الشيء كامل كذوب وهاد الشيء من عندهم، فما علينا إلا نحمد الله على اللي احنا فيه. والإنسان الله يخلي لنا بلادنا ويخلي لنا الأمان والطمأنينة. وهذا الشيء اللي بغيت نوصل لكم في هذا الفيديو هذا، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.